أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لا قوة إلا بالله. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
لقد أحصيهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. لقد أحصيهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من في السماوات والأرض إلا أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض لا بسم الله الرحمن الرحيم. كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن
باب الله إن شاء الله. سبحان الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم وكم أهلكنا قبلهم من هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم.
قوة إلا بالله. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. ما شاء الله. سبحان الله. يسأل أيان يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سبحان الله. اللهم بارك فيه. ما شاء الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله.
والله أكبر ولله الحمد. لا الأكرم